فين الصور يا كريم؟ ابعت يا حبيبي. ابعت الصور عشان اوريهم للبت نوسة. لا يا باشا، انا مش هبعت الصورة غير بصوت حزلقوم وصوت صوت تاني من عندك بقى. طب ليه الابتزاز ده يا عم؟ حزلوم كده متضايق، خلي بالك، وكان هيوري الصورة لجيرمين. الله، بقول لك يا عم خلي المطوة زرقت في وشك لما بعتش الصورة، وانت عم النوتيفيكيشن هذا شوية. ايه عيب يا استاذ كريم، عيب، ابعت الصور. إيه يعني في تو الحال. راح اقول لو ما بعتش الصورة راح تشوف الخطورة، وانا كهشام الجخ ما بقولش كلام عادي، انا بقول كلام يتعمل كله افعال، وهتشوف منه لقطة منشورة. كان معكم هويس الشعر هشام الجخ. صبح صبح من الحق، بحر صباح بيصبح على اخوه حبيبه كريم. يا رب يبعت له الصورة بس عشان بتاع البيت القطع، بتاع حلويات. وتعمل ايه دلوقتي؟ مش هينفع كده يا عم الحاج، ابعت ام صورة عشان اوريها المرعي بتاع الكلمة، وانت عامل ايه دلوقتي؟ حبيبي حبيبي غالي، انا اطلع صور. خلاص خلاص كده خلاص، جبت لك وساطة ولا كتتح؟ بقول لك انا هيست. أيها الإخوة المواطنون، لقد جئت إليكم اليوم من هذا الواتساب الغريب، وأنا هربان من الولية سوزان، ويعني نفسي الصور تتبعت يعني، بس أنا مش هقول أكتر من كده. انا انا عايز اقول كلمة واحدة بس، وانت مش عارف انك نور عينيا. صحيح انا مش بكتب، بس اقسم بالله انا مش هحلف، بس اقسم بالله انا عايز الصور يا كريم. انت صحيح صحيح. يا للهول، الواد كريم معاه الصور ومش عايز يبعتها لي. يا للهول، الولية تفيدة بنت سلطح ملطح مش هتشوف أم الصور، ولا كيوسف وهبي. قول يا للهول. فينو كايزر اي حاجة، ابعت ابعت يا عم وخلاص، ابعت ابعت يا باشا. حاولت اجيب لك ملخص الاصوات اللي انا يعني فاكرها، في حاجات مش مظبوطة عشان جيب الانفية تعبان. لا يا باشا، ده كده عنب قوي قوي قوي. انا بفكر ابعت لك صور تانية مش موجودة بصراحة. اللي انت عايزه. هتختار صور ولا ايه؟ وهتعمل صور فوتوشوخ؟ انا عارف الناس دي اللي بتلعب صور فوتوشوخ. اديني، هو انا بحب الصور طبيعية يعني. انا عايز اروح عند امي، لو النبي، لو النبي ما تقتلنيش.